نوصل سوريا ونحرق بلاد الشام بإشارة مقتدى وسيد السيستاني. رسالة من العراق تروح. الله، بالنسبة انه تجوا على بلاد الشام، انتو كنتوا بلاد الشام وفظعتوا، يعني قدكم بالغدر والخيانة والفجور، يعني ما عدى لا على الشعب السوري ولا على الشعب المسلم. نوصل خلص، وصلة وحدة ما في داعي توصل توصل. نوصل سوريا ونحرق بلاد الشام. غدارين، الكن سوابق. غدرتوا بسيدنا علي وسيدنا الحسين واتهمتونا بقتلهم، مو نحن طبعا، أجدادنا. يا لتارات الحسين، يا لتارات الحسين، مثل الزير سالم، يا لتارات كليب، وضل مشرد الأمة 40 سنة. قدكم بالغدر ما في، معروفين غدارين وبتنكروا الجميل. وقت صار عندكم حرب جيتوا على سوريا، أكلتوا وشربتوا وبركتوا ببيوت. جيتوا لعنا بالثورة السورية عام 2011، الحشود، حشود العراق كلها صارت عنا. خير الكن تار يعني مع أهل السنة، لا مع أهل الشام خاصة، لا الكن تار مع سيدنا النبي، لا الكن تار مع سيدنا علي، إلا سيدنا الحسين. ليش ما تروح على إيران؟ أقرب لك. ها إيران، هدول عم بتمتعوا بعرضكم، هدول أقرب إذا بتروح لهونيك. روح على إيران ونكل فيهم، سايل بدك إياه، بس لا، ما بتعضوا ذنبكم. انتو إيران نفس الخندق، يعني خنازير، بس أما كل خنزرة بتختلف عن الخنزرة التانية. هلا روح على بلاد الشام. أول كنتوا عنا على دور النظام السابق بشار الكلب، كنتوا حشود، حشود الدنيا كلها كانت عنا، فاطميون وزينبيون وحسينيون وحسنيون وكلهم ما شاء الله. صرتوا تعملوا جيوش وتعملوا أحزاب بس مشان تجوا على سوريا بحجة ستنا زينب، بحجة ستنا زينب مشان تحموا المرقد. مو هيك؟ انتو انجس خلق الله. يعني كربلاء مبين كرب مع بلاء. انتو هيك، سبحان الذي خلقكم، كرب مع بلاء، مزعجين، حقودين، حسودين. الله ما بتعرفوا. انتو بتدعوا انه انتو من اهل البيت، لكن اذا انتو الله ما، يعني ما عندكم علم او ما عندكم معرفة بالله، لانه اللي عنده معرفة ما بيعمل هيك بالشعب السوري. 14 سنة فرجيتونا الويل. تعالوا تعالوا الطموا عنا بحلب او بالشام او بحمص او بحما. تعالوا بس هيك، تعالوا بس هيك اعملوا. انتو تعالوا شوفوا اللطم من الشعب السوري ايش راح يصير فيكم. انتو ما راح تلطموا، نحن يلي راح نلطمكم. يعني بلا دين اصلا، اللي عنده دين ما بيعمل اللي انتو عملتوه بالشعب السوري. نوصل سوريا ونحرق بلاد الشام، بيت ابوك، لانه يا قواد انت وكل واحد من امثالك.